او ها يو. السلام عليكم ليكيب، عام سعيد. لحقنا 1440. سي بيان انا افونسيو. هذاك هو المهم، سي كوا انا افونسيو بالعقل، انا افونسيو. اي بارون دافونسمون. الوغ هاد العام ديجا بدات باش لازمنا في الزرب. الوغ هاد العام حتبدا بون عام جديد، عندنا لا رونتري كما على بالكم كامل. كاين يدخلوا الليسي، كاين راح يدخلوا البروميير اني بريمير، راح يدخلوا السوام، كاين يروحوا لافاك. نهضروا سورتو تاع اللي يروحوا الليسي واللي يروحوا اللي عندهم الباك واللي طلعوا لافاك. داكوغ. الوغ كاين حاجه نحيطوا لها. ديجا هاد لا فيديو جات بالك شويه روطار، مي با فريمون. كاين سيتواسيون وين جات مليحه اونطون، جات مليحه. جات روطار باسكو لازم جوري دو نديرها بلوتو، باسكو حنحكيو على ليتا ديسبري. ليتا ديسبري دوك نفهمكم شنو هو. اي لو كوتي وقتاش جات مليحه سي كو دوكا راكم ديتو. بغاف وعلاش ماشي مليحه؟ سيتادير كاين كي تبداو تقراو لازم تدخلوا بايتا ديسبري. لو كان تدخلوا تقراو هاد العام سبتمبر دخلتوا وانتم راكم تخمموا، راهو التخمم تاعكم تاع حنشوف هذيك البروف، ماشي نشوف دوك لي بروف. ديجا لا رونتري باش نكملوا. ديجا كي تبدا لا رونتري، كي بدات، كي دخلنا في لا رونتري شفت وجه البروف هذاك، حتخلص العام. داكوغ سي بون، حيخلص العام. غير تبدا حيخلص العام. داكوغ باسكو راح تجوز، سي جوست اون بيريود صح طويله مي تجوز. قاعدين نقولوا وقت يجوز، وقت شي زيكزامان، بعد حتى تغمض عينيك تنصب روحك راني ما ريفيزي والو. المهم تما ما تخافوش، راح تجوز، راح يجوز. لو بلوز امبورطون سي ليتا ديسبري تاعكم. لا ديفيرونس بين العام اللي فات ودوكا سي كو كاين بزاف اللي يدخلوا بلا ميم ايتا ديسبري تاعهم. سيتادير دوك نتا كي دخلت هاد العام بروميير اني، دوزيام اني، تروازيام اني، نامبورط العام اللي بديت فيه، تقول ديجا بديت نقرا 17 نوض بكري. شوف تسمى ديجا نتا كي تنوض تبدا العام بيسيميست، تبدا وانت تخمم افكار بزاف نيجاتيف اللي ما يخلوكش في العام دير واش راك حاب. لازم تبدا بوزيتيف. وعلاش؟ دوك سي تا ديسبري تاعك، تخمم تاع ليتا ديسبري اللي هو دوكا راني مليح، راني نقول راني راح نلعبوا ماتش، راح ندير حاله. هذا يسخى ديسبري تاعي معناتها راني بوزيتيف، راني بيان. شوف سماها اساسا تا ديسبري اللي بوزيتيف. رايح تصدم، راح تحارب، تروح تحارب، ماشي راح وشنو راح نضرب معاهم، راح نجيب الموس وراح فازي. شغل في الحرب ماشي تضرب تجيب كاتانا تجيب الاخر تاعك وتروح تضرب. نو، راح تبريباري روحك، وي راح نضرب معاهم، ولازم استراتيجي، لازم ندير استراتيجي. ديجا كي يبدا العام تبدا باستراتيجي. معناتها بديت سبتمبر هي فاش ماشي مليحه. نقول لكم سي كو ليتا ديسبري نوري جو نخدموه افون، يا با سوسي، معليش نقدروا نخدموه من دوكا. باسكو علاش؟ سكي بيان خرج لا فيديو دوكا سي كو راكم افونسيتو، سما راكم بديتو تنوضوا بكري وشفتوا واش كاين. سورتو دوك لي زانسكريبت راهم ينسكريو، مازالهم ينسكريو في لافاك، شافوا ان تي بو نوضوا بكري باش راح ينسكري، بعد يقولوا غير ولي غدوه. ما تفكرونيش خير تحت ندرك دو بوس، رميت 10000 باش نسمع برك 10 يقول لي برك باللي ولي غدوه مازال نتوما. معليش ادمينستراسيون حاجه ثقيله، يا با سوسي، ما كاش مشكل. تسمى شغل تبداها بوزيتيف. سي امبورطون كو تبداو لي بتا ديسبري تاعكم، تبداو تاع هاد العام، باسكو كاع يتك معلوم نقولوا راح ندقدق هاد العام، نجيب الباك هكا، نجيبو بساس ب 18. من بعد كي تبدا العام تجيب باش تفطن، ربي معك. شايف عندي واحد صاحبي مسبوع نوض فيه ما باش ينوض، درت 3 ريفاي يقول انا هذا يبربرني. انا ياك عبدو صحيت. المهم هذاك ايتا ديسبري تاعكم لازم يكون فريمون بوزيتيف. باسكو علاش؟ دوك انت لو كنت تبدا بلي هاد العام حنطرطقها، راح هاد العام نخدم بيان، نفطن ونراح، تسمى دوك انت التم واش يصرا يبدا تسقم رقادك، تبدا تسقم فيه. سي تري امبورطون سيو تسقموا رقادكم. ما ترقدوش على 2 تاع الصباح، ما ترقدوش على مينوي، رقدوا على 10 على 11 مينوي، كترطقها مينوي. سي تري امبورطون باسكو لو كان انت موالف ترقد 4 تاع 10 5 6 تاع الصباح ومن بعد تجي تبدلها تتشانتا، ما تقدرش كاع تقرا. لي تا ديسبري تاعك ديجا لا بوزيتيفيتي ما تحبش تجيك، ما تنويش تكون بوزيتيف. داكور دونك هادي دونك لازم تكون تري بوزيتيف. و لو بلوز امبورطون كي تبداو العام تاعكم تبداوه مليح، مش كيما العام اللي فات. باسكو كل عام اللي فات تبداوه وي خلاص بون، لا بداه فريمون بيان. كي تبداه مليح تكملوا بروبابلومون مليح.
دوك انت عندك هذيك تقول باللي راح نقرا عندنا كاع ديك هذيك بوندو اون سيمين تكبر الكوع تريفيزي راك تشوف الاخر سمانه الدوزيام خليه خلاص شفتها ديجا سورتو اللي يقراو في لافاك كم يقراو سمانه بسمانه تما نقول خلي عندي الوقت جوج سمانه زوج ثلاثه ما تجيش في هذاك الكوع بعد تولي يخسر في البروف واش راك تحكي رحم باباك واش عميتي العينيه وسنا سي امبورطون كو تبداوها مليح سي تري امبورطون بون كاسكو هذه بديناها جلوبالمون واش كاين دونك كاسكو جو بوغي فو دوني كوم كونساي او بدا العام نوتامون الناس تاع الباك عندكم الباك يقول لك بلي وين نقرا له كامل ومن بعدك على فان تصيبو ما يدير والو حتى يلحق الباك ويجيب 3 4 6 7 10 يا ربي اللي يحب في durant l'année non l'objectif c'est que تكون conscient c'est-à-dire واش راك تقرا على بالك واش راك تقرا اون فرا سي فو فولي ولا راكم حابين نديرو دي ريفيزيون بتي بو على الباك نسيو نشوفو عباد يعاونونا بارابور ا سا ونسيو نديرو دي كور تاع الباك على الباك ونابورت حاجه حابين نديروها سيو لي كور وشدوهم على لافونس ليتا ديسبري شنو هو سي كو يكون عندك استراتيجي لا استراتيجي وشنو هي سي كو كي تمشي دوكا غدوه كي تنوض عندي هاد الكور الاشياء كي ندخل واش ندير اسكو نريفيزي اسكو نريح شحال ساعه زوج نريفيزي هذه نشيكي معليش تقرا مانيش نقول لكم ريفيزي تاع تحفظ احكم الكاي مو اقرا برك اقرا سيتو هذا ما تكسرش راسك بزاف اقرا شوف بالك واش درتو ولا اخر ولو كانك حاب تنجح فريمون سانسام هذا نقدر نقول لكم كاع ايتك سان كونساي بزاف امبورطون سا سي اون ايتاب باش تنجح في حياتك سا سي اون ايتاب باش تنجح في قرايتك اون فادير باسكو في الحياه سي ان بو كومبليكي من بعدك مي باش تنجح في حياتك tu dois avoir كيفاش نقولوا un pas en avance على le prof c'est-à-dire دوك نتايا سورتو دوك اللي عندهم لي كور وسورتو اللي في لافاك يرحم باباكم روح طابي اسم لو موديول هذاك المقياس اللي تقرا فيه طابيه برك وخرج لي جايد بي دي اف تسمى انت واش دير احكم اسي افهم عندك يوتيوب فلان تروح تشوف لي انا قطي راهوي قاعد يهضر هدايا نهار شباب ولا قط راهو يدير سكيت بورد ولا شي با كوا سي معليش ما نقولش شوف فيديو فيها صح فيهم طوال فيهم نص ساعه كامل شوف فيديو فيها 5 دقائق شوف 5 دقائق 4 دقائق شوف الديبي بوك l'introduction and the introduction we speak English very well and in the kitchen and bon ce qui fait que franchement c'est ce que je vous conseille c'est que si you quel prof يجي يمد لكم une information par exemple دوك انايا كاين دي جون على بالهم شنو ليطا ديسبري على بالهم سي كوا لا رونتري وعلى بالهم شنو نحكي على بالهم كاع بهاد العفسه on va essayer بالك نهضروا على l'organisation bref c'est que على بالهم بلي كي نهضر على بالهم بلي نجحت فيهم علاش باسكو واش نحكي على بالهم سمعنا واش يحوسوا دي زاستوس واش يولي لك نتايا دوك نتا راك تعرف انفورماتيك كي تروح دير فورماسيون ولا تسقسي انامي ولا واش تقولوا عاوني على بالي خو كيفاش بو فير سا مدلي جوست لاستوس هذا ما كان ما كيفاش نقدر ناميليوري هاد العفسه واش يخليني ناميليوريها il va donner une astuce le prof يولي la même chose donc انت كنت tu vas voir كي انت تشوف لو كور شنو هو واش الدرس واش فيه كامل سي كو كي تروح عند البروف ما يديرلكش الدرس تاع ديكوفري تقول هكا فهمت هذه هي انت لا فضل توسي هذه واش حاب يقول ولا كي ما تفهمش شو نوت تكتب بلي ما فهمتش هذه طاح البروف فوالا استاذ صبت هذه فهمني فهمك سما البروف كي يمد لك يلقي عليك الدرس كي يمد لك الدرس واش يصرى انت تقول سيتي سا هذه هي هذه ما فهمتهاش صحيت استاذ tu vois genre il était content باسكو علاش البروف عاونك تشوف بلي صح عاونك باسكو علاش انت راك في حال راك في ميزيريا وراك تحوس اون بيرسون تعاونك تفهمك فهموني نصحك جوست تفهمني يرحم بابك صافي اون سيمون وين نحوس هذه نحوس نفهم هذا هو الفرق بين نتوما لي زيتوديون راكم تطلعوا او لي بارون تاعكم ولا لي جون اللي محبين يتعلموا ان لونغ حابين اللي حاب حاجه راح يحوس باسكو كي يولوا كيما نقولوا يحمدوا ربي تاع الصح يقول لك يعطيك فريمون واش تمنى فرانشمون ربي يعطيك ما تمنى باسكو فرانشمون راك عاودتني في حاجه اللي كنت نحوس عليها صافي دي سمان وانا نحوس باش نفهم هاد العفسه برك وبالك السيد سي هكا طق برك يقول مي شو تبدل في كاع حياته سي امبورطون عبالي بلي شنو نقول لكم طولت بالك لا فيديو سمحوا لي بزاف نحكي ونطول بزاف
نخاف لي مو اللي نستعملهم ما يكونوش فريمون كومبريهنسيف سما ولا ما فهمتوش ان تروك قولوا لي. غلوبالمون سي واش حبيت نقول باش ما نطولش بزاف لا فيديو وباقي فيها واحد 7 مينوت ولا 8 مينوت جيسبر فيها موان. اي سمحوا لي نهضر بزاف بالفرنسي باسكو الفناس نون احنا بالفرنسا باش نو تبداوناش لي لونغ سون تري امبورطون. نحكيو على لي لونغ تانيت كاين بزاف فاش نحكيو عليهم. المهم بون رونتري. Donc on va faire un petit récapitulatif. L'état d'esprit تاعكم سيو بدلوه كونوا بوزيتيف باسكو كي تكونوا بوزيتيف قد ما تنقص لا بوزيتيفيتي تنقص بالعقل tu vois. دوك انت سي tu dis سي بون نبدا نقرا كامل كي تشوف لا ديفيكولتي تاع المات واعره تقول شويه واعره شكون يقدر يعاونني صبر تجي صعيبه كامل باش ما تفشلو. كان تكون فاشل تنوض تشوف المات هكا تقول مانيش فاهم فيها والو. انا صافي 5 سنين وانا بهاد ليطا ديسبري تاع المات لحقت وين فهمت باللي المات نسحقو صح نسحقو شغل نسحقو مي ما نقدرش تيماجيني واش حنسحقو. لو كان ما نقراش ما نريح نولي فامو فواي نولي ام فواي نجي نغسل لكم الماء راكم حابين راني هنايا حيطوا لي نجي نوسخكم الدار وخلصوني هذا ماك. دونك سي امبورطون باسكو نتوما راكم تقولوا وي خليه ما نوفو لو كان قد ما تخلي قد ما يتراكم قد ما تتندم. وندام كي تلحق الامومون تجي باللي راني لحقت الامومون وين لي مات جوغ وليت نقول باللي عندك نيفو تاع المات تاع دوكا. لو كان كومباري روحي كاتريام اني حبست انا مات كاتريام اني تاع كولاج في السوام حبست مات صعيب. ما كنت ماكش نقرا في مات كنا امبروفيزي ما قراش مات. فوالا غلوبالمون سي سا ان بو زعما لايف ستوري تايم هذاك نحكي مع يوتيوبر. نديروش عليا بزاف بغاف طولنا بزاف. ليسونسيال جيسبر عجبتكم شو لا فيديو. الوغ هادو ما يدخلوا في لا رونتري يدخلوا في كوتي بلاي ليست تاع لي القرايه وبا لي بروبليم سوسيال تانيت. يوغا ان بلاي ليست مع لي بروبليم سوسيال اللي هما اللي نعالجو سيغتان بروبليم اللي جوج بزاف امبورطون. نمد لكم ان افي بيرسونيل كيما واش هضرت كاع سي ان افي ديالي دونك افو دو فوار. بون نسكت باسكو على باب لو كان نشوفو نتوما فيها 10 دقائق واحد ما يشوف لا فيديو دونك تشيس.